فيه. بعدها من نفس المحلول هذا باخذ كاسة وبتمضمض لمدة دقيقة دقيقتين وبقذف المياه هذه وبرميها. بعدين باخذ نفس الكاسة وبحط من المياه وبعمل عملية الغرغرة. الغرغرة يعني لازم احط المياه، ارفع راسي واصير اعمل الصوت هذا لمدة دقيقتين ثلاثة. هذه كويسة كتير، حتعمل تحفيز داخلي، ازالة هالشوائب وهالزيادة في اللعاب، تنشيط للعضلات بشكل كبير، وعملية تعقيم داخلي. خلصت من المياه مضمضة واستنشاق وغرغرة، في هالحالة بحطها على جنب. وهلا بدي استخدم، طبعا هذه الطرق انا ما بتاكد ما حدا حيوصل لكل هذه الطرق، بس اللي معني يتعالج ويعالج حاله من وجع راس، من قلق، من ارق، مشاكل الاعصاب، مشاكل الوجه، مشاكل البلع، مشاكل النطق وضعف البلع وضعف النطق، هذا كله بيجي في نفس الطرق هذه. بس احنا قلنا لكم الشخير لانه هذا هو المشكلة الاساسية، بس هذه الفوائد كلها حتاخذوها. الشغلة الثانية، بتجيبوا زيت زيتون، ملعقتين زيت زيتون بيكر يعني كويس، يعني معصور على البارد، وبتحطوا عليه ملعقة من الخل وملعقة من الملح. زيت زيتون، خل وملح، وبتحركوها مع بعض. وهذا الثلاث معالق بنحط بالفم وبنضلنا نتغرغر واحنا نحرك فمنا، اللي بكل مضر للاسنان مش مشكله، يعني بتعقمه لانه في زيت زيتون بخفف من اضرار الخل. والخل حطوه نص ملعقه، اذا واحد خايف حط اقل من نص ملعقه، بس المفروض يكون في خل. بدنا نعمل عمليه تنظيف تعقيم، وبدنا نعمل عمليه جبد وشد للأغشية هذه كلها. الملح بشد والخل بشد، واللي نجفف المنطقة. في هاي الحالة احنا بنعمل ديتوكس كمان وبنشيل منها السموم. والزيتون معروف قديش فعاليته في عملية المضمضة وعملية التعقيمات وإزالة الاحتقانات. هذه العملية ممكن تعملوها 10 دقائق أو 5 دقائق حسب راحتكم. المفروض هي 10 دقائق، وانتم ممكن تعملوها 5 دقائق، أو تبدلوا المحلول هذا تحطوا كمان زيت تاني وخل تاني وملح وتردوا تتمضمضوا. بس المحلول هذا بعد ما تتمضمضوا فيه بترموه، لأنه هذا غير صالح للبلع أو الأكل، لأنه بيمتص كل السموم. هاي طريقة. هلا بنيجي للشغلات الحركية اللي لازم تسووها، لأنه في عندي انسداد، معناته بدي